هو المفروض ادفع ضريبه قيمه مضافه ولا لا؟ احنا هنجاوب على السؤال ده في الفيديو ده، فصلوا على النبي كده. مبدئيا كده اي مطعم ليه ترخيص من وزاره السياحه والترخيص ده متعلق في مكان يراه العميل لازم هيطلب منك 14% ضريبه قيمه مضافه. طب امتى تاني انا المفروض ادفع قيمه مضافه؟ في المطاعم او الكافيهات اللي في المولات والكومباوندات والاماكن السياحيه. ومش بس كده، كمان بقى معاك المطارات والمحلات اللي واخده اسم علامه تجاريه مشهوره، اي بقى اسم تجاري شهير، عندك كوتونيل، دايس، الامبراطور، اي حاجه في السكه دي، او المطاعم اللي ليها ابلكيشنز تقدر تطلب من عليه، او هم نفسهم موجودين على ابلكيشنز بتاعت الاكل زي طلبات كايزو مثلا، انا بحب كايزو يا جدعان، او مطاعم او كافيهات بتضيف رسوم خدمه، او عندك بقى مطاعم وكافيهات بتبيع مثلا معجنات، بتايز، جاتوهات، يعني جمع بيتزا البتايز دي لا مؤاخذه. وخد بالك لو ما عملوش كده الضرايب هتجيبهم من لغالغهم، لانهم كده بقوا مخالفين للقانون. طب هل دول بس اللي بيدفعوا الزبون 14% ضريبه قيمه مضافه؟ هقول لك لا، الضرايب بتقول ايه؟ لو انت عندك اي نشاط من اللي بينطبق عليه اي شرط من اللي قلناهم دول، وكمان بتعمل ايرادات 500,000 جنيه في السنه، يبقى لازم ساعتها تسجل في المنظومه وتطبق ضريبه 14%. كابيش؟ طب هل قهوه حبه قهوه اللي بنقعد عليها بتاعت حسام وعصام دي عليها ضريبه 14%؟ هقول لك ساعتها لا، لانه مفيش شرط من اللي قلتهم فوق، الا بقى لو كانوا بيعملوا في السنه 500,000 جنيه مبيعات فيما فوق، وتوفر شرط واحد من الشروط اللي انا قايلها من شويه دي، غير كده لا. طب لو هم بيعملوا اكتر من كده ومش متسجلين، انا ساعتها اللي هبلغ عنك يا عصام انت وحسام في الضرايب، عشان الشاي الفتله بتاعكم على طول كارب. ولو عايزين تعرفوا اكتر عن الضرايب عموما او القيمه المضافه او اي حاجه تخص الضرايب المصريه، يعني بصوا على الموقع بتاع مصلحه الضرايب وحساباتهم على كل المنصات، هتلاقوا عليها كل الاجابات لكل الاسئله اللي انتوا بتدوروا عليها. ولو في حاجه محيراكم بقى في قصه الضرايب عموما، يعني اكتبوا لي في الكومنتات ونعمل عنها فيديو مخصوص. سلام عليكم.